Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everybody, how are you doing today? This is Mr. Ahmed Adli and welcome to my channel. موضوعنا النهاردة بيتكلم عن ال past simple tense. عندنا الأزمنة في اللغة العربية تختلف تماما عن الأزمنة في اللغة الإنجليزية. يعني علشان تقدر تقول إن أنا عملت حاجة في الماضي، عندنا في ال English number 1 past simple tense، عندنا ال past continuous، عندنا ال past perfect، وعندنا ال past perfect continuous. يعني عندنا 4 طرق مختلفة علشان تقول إنك عملت حاجة في الماضي. علشان كده أنت محتاج كويس جدا إنك to understand the differences among all of them، وإزاي إمتى أستخدم ال past simple، وإمتى أستخدم ال past continuous، وإمتى أستخدم ال past perfect، وإمتى أستخدم ال past perfect continuous. موضوع الفيديو بتاعنا النهاردة هنتكلم عن number 1 ال past simple tense. التنسز محتاجة مننا جزئين، جزء محتاج understanding هنفهم كويس، وجزء محتاج مننا إن إحنا نحفظه شوية اللي هو الفور. إيه اللي يخليني أستخدم ال past simple tense؟ وده السؤال اللي هنسأله في بداية الفيديو. يا ريت تاخد نوتس معايا. When do we use ال past simple tense وما نستخدمش ال past continuous ولا ال past perfect ولا ال past perfect continuous؟ تعال let's look at different uses. Number 1 single finished actions. لما يكون عندك حدث حصل في وقت معين في الماضي وانتهى. For example, President Sadat took the war decision in 1973. President السادات، رئيس السادات رحمة الله عليه، took the war decision، أخذ قرار الحرب in 1973. لو أنت بصيت على الverb took هتلاقيه موجود في ال past simple tense، علشان أنا بتكلم عن حاجة حصلت مرة في وقت معين في الماضي وانتهى. Number 2 I got my degree from Faculty of Al-Alsun in 2009. I got my degree from Faculty of Al-Alsun in 2009. لقد حصلت على مؤهلي الجامعي من كلية الألسن في عام 2009. أنا اتخرجت I graduated in 2009 from Faculty of Al-Alsun. يبقى كده number 1 لما يكون عندك حاجة حصلت في وقت معين في الماضي مرة واحدة وانتهت، استخدم ال past simple tense. طيب لو الحاجة اتكررت يا مستر، let's look at the second use. Past repeated actions. ممكن نستخدم ال past simple tense لما يكون عندنا حدث حصل أكتر من مرة في الماضي، بس أهم حاجة it no longer happens right now، لم يعد يحصل في الوقت الحالي. أو ممكن نقول ال past habits. Let's look at the example. When I was young, I usually rode a bike to school. أنا مدرستي كانت قريبة من البيت، عشان كده لما كنت في مدرسة زمان I usually rode a bike to school، كنت بركب العجلة وأنا رايح المدرسة. خلي بالك إحنا ممكن نقولها بطريقة تانية. When I was young, I used to ride a bike to school. I used to ride a bike to school. يبقى كده number 2 أنا ممكن أستخدم ال past simple past repeated actions أو العادات اللي كانت بتحصل في الماضي، بس أهم حاجة it no longer happens right now. الموضوع دلوقتي اختلف، أو أنا مش بروح مدرسة، أو أنا بطلت العادة دي. الاستخدام الثالث ال past states أو حالات الماضي. في بعض الأفعال في اللغة الإنجليزية زي verb to be و love و have و understand و know دي ما فيهاش action، دي اسمها stative verbs. لو استخدمت الأفعال دي عشان تشير لحالة كانت موجودة في الماضي ولم تكن موجودة في الوقت الحالي، استخدم ال past simple tense. For example, when I was young I believed there were ghosts. كلنا واحنا صغيرين كنا فاكرين إن في عفاريت تحت السرير. I believe. دلوقتي احنا العفاريت عشان كده مش معتقدين في هذا، عشان كده believed هنا بتعبر عن past state أو حالة، حاجة أنا كنت متخيلها أو كنت معتقدها في الماضي. أغلب الطلاب يقول لك at primary I loved English. أنا كنت بحب جدا الإنجليش بتاع cat rat hat اللي كان موجود في المرحلة الابتدائية. at primary I loved English. بس إحنا يا أصدقائي لازم نتعلم حاجات جديدة عشان نقدر to grow and develop our skills. يبقى لو أنت بتتكلم عن past states، حاجة كنت بتحبها، حاجة كنت بتفهمها، أو حتى حاجة كنت معتقد فيها، حتى verb to be. أنا واحد من الناس when I was young I was very thin. I was very thin، كنت رفيع جدا جدا جدا. وكده الاستخدام الثالث يا شباب هو ال past states. الأفعال دي مش بتديك actions، بتعبر عن حالة. Number 4 longer past situations. أنت تعرف إن أنا ممكن أستخدم ال past simple tense للإشارة لموقف قعد فترة كبيرة جدا في الماضي. For example, I lived in Upper Egypt for 25 years. Alexandria is much better. مستر أحمد كان عايش في محافظة المنيا in Upper Egypt 25 سنة. وأنا قلت لك Alexandria is much better
اسكندرية أفضل بكتير، على الرغم إن قلبي وحبي كله لمحافظة المنيا، لكن I lived دي حاجة موقف قعد فترة كبيرة جدا في الماضي 25 سنة. Alexandria is much better. أنا هنا عايز أعرفك إن أنا انتقلت لمحافظة الإسكندرية، معناها I no longer live in المنيا. عشان كده I lived in Upper Egypt for 25 years. وبلاش نقول I was living، أنا كنت عايش، وهذا غير صحيح. لو أنت بتقول إنك عملت حاجة قد إيه في الماضي وقعدت فترة قد إيه وما بقتش تحصل في الوقت الحالي أو الموقف اتغير، في الحالة دي هنستخدم ال past simple tense. I lived in Upper Egypt for 25 years. Alexandria is much better. تعال نشوف my uncle. My uncle worked as a sales manager for 10 years. He's got his own business now. يا ريت نقرا السؤال كويس جدا. My uncle worked as a sales manager for 10 years. عمل عمي لمدة 10 سنوات كمدير مبيعات. He's got his own business now. دلوقتي بقى عنده البيزنس بتاعه. يبقى هنا ممكن استخدم ال past simple tense to describe a longer past situations. زي حضرتك كانت تتفرج عليا أكيد في المرحلة الابتدائية. You made a lot of troubles. كنت بتعمل مشاكل كتيرة جدا. You made a lot of troubles. ده حاجة خدت وقت كبير جدا في الماضي. عشان كده ال past simple tense لو قلت حاجة حصلت قد إيه لمدة قد إيه في الماضي أو كم مرة وما بتحصلش في الوقت الحالي، استخدم ال past simple tense. ال past simple tense ممكن نستخدمه للwishes. بعد فعل I wish عندما تتمنى شيء ما في الوقت الحالي. I don't have a car. كلنا يا صاحبي in the same boat. ما معناش عربيات. I wish I had one. طيب يا مستر هو السؤال بيجيب لي now. عادي ولا يهزك، ما طالما جاب لك now دي حاجة في الوقت الحالي. I don't have a car. I wish I had one. زي انت يا صاحبي بتقول I don't have a girlfriend. ما عنديش girlfriend. I wish I had one. أنا بستخدم wish والpast simple لتمني حاجة في الوقت الحالي، حتى لو جاب لي now. طب أنا بقول يا مستر I wish you happy Christmas. I wish you happy Christmas. لا، أنت هنا بتقول I wish you something. لكن لو أنت جبت I wish والsubject، يعني اللي أنت مش بتسمعني دلوقتي أو مش بتتفرج عليا، I wish you looked at me very well. I wish you gave me your brain and your heart. يا ريتك تركز معايا شوية. يبقى I wish بعدها past simple لتمني حاجة في الوقت الحالي. زي أنا ما عنديش عيون زرقاء فبقول I don't have blue eyes. I wish I had blue eyes. طالما أنت بتتمنى حاجة مش موجودة عندك. وفي حاجة تساوي I wish هي would rather. Let's look at this example. She never helps with the housework. البت سوسو مش بتساعد في المطبخ أبدا. She only eats all day and night. مش مبطلة أكل. I'd rather she helped us. أنا بتمنى إن هي تساعدنا. عشان كده would rather هنا معناها wish. I wish she helped us. زي لما يكون قاعد قدامك في اللجنة واحد مش بيركز معاك أو مش بيتكلم معاك، فبتقول I'd rather he helped us. يا ريت يساعدنا في الامتحان لو أنت من الناس اللي بتحب إن التعاون في الامتحانات. يبقى هنا يا شباب I wish I'd rather بيجي وراهم past simple tense عندما تتمنى حاجة في الوقت الحالي، حتى لو جاب لك في السؤال now مفيش أي مشكلة. طيب يا مستر أنا بسمع ناس بتقول I'd rather drink tea. بتسمع ناس بتقول إيه؟ بتقول I'd rather drink tea. وإيه المشكلة يا صاحبي؟ المشكلة إن دي معناها I prefer. أنا أفضل. I prefer. أنا واحد من الناس I'd rather drink coffee than tea. هنا معناها prefer في الحالة دي يجي وراها الانفينيتيف. اكتبها عندك على جنب. I'd rather drink tea. I'd rather drink tea. لكن I'd rather you did your homework معناها أنا أتمنى أنت إنك تعمل الهومورك بتاعك. أنا ممكن أستخدم ال past simple في structure بنستخدمه to give advice، اللي هو بيبدأ ب It's high time you studied hard. حط خط تحت السؤال ده سؤال ثانوية عامة 22-23. It's high time you studied hard. وأنا هفهمك عشان ما تقعدش تحفظ وتقول It's high time. It's the right time. بيجي بعدها past simple. إحنا أحيانا بنستخدم ال past علشان نخلي النصيحة less direct. بدل ما أقول لواحد study hard أنا بستخدم ال past. It's high time you studied hard. حان الوقت إنك تكون، حتى لما نترجمها في ال present عادي مفيش مشكلة، بس هو أنا بستخدم ال past simple tense to make my advice less direct وما تبقاش مباشرة للشخص اللي قدامك. عشان كده to be more formal إنك تكون أكثر رسمية. It's high time you studied hard. روزي انت يا بنتي انت وهي
It's time you got up. حان وقت الاستيقاظ والعمل. It's time you got up. عشان كده في الادفايس لو بدأت ب it's high time أو it's the right time وجبت السبجكت you, he or she تستخدم ال past simple tense. روزي it's time you got up. مستر أنا بسمع ناس كتير بتقول it's time to go to bed. أنت بتسمع ناس بتقول إيه؟ بتقول it's time to go to bed. إيه المشكلة؟ ما أنا ممكن أقول it's time to do something أو it's time for something. مامي ممكن تقولك it's time to have lunch now أو it's time for lunch. ماما مش محتاجة إن هي تكون معاك more formal أو تستخدم ال past. أنا بكلمك لو أنت بتتعامل مع حد ما تعرفوش وعايز تقدم له نصيحة تبقى less direct ومش مباشرة عليه مباشرة، فبتقول له it's time you did something. إحنا برضو بنستخدم ال past simple tense في second conditional. حالات if إحنا عندنا zero first second. في واحدة بنستخدمها عشان نوصف hypothetical unreal present situations. بتوصف مواقف استحالة تحصل، حاجة مش حقيقية، زي if I were a bird I would fly. لو انت وانا were birds كنا طيور we would fly. لاحظ ان if clause فيها ال past simple if I were a bird. If I were a bird I would fly. If I had wings I would fly. انت ما سمعتش الأغنية بتاعت if you were a boat I would sail you. لو انت كنت مركب كنت أبحرت فيك. If you were a mountain I would climb you. If you were a cowboy I would chase you. دي كلها بنستخدم بعد if past simple في second conditional. الفاست simple استخداماته كتيرة بس ما تقلقش هرجعها لك كلها. برضو بستخدمه في complex sentences. في نوع من الجمل في اللغة الإنجليزية اسمها complex sentences. complex sentence أو الجملة المعقدة زي while I was crossing the road I had an accident. أنا هنا عندي two clauses. clause جاية بعد while ودي بنسميها dependent clause. يعني جملة بس ما ينفعش تقف لوحدها. بدأ while I was crossing the road I had an accident. I had an accident ده الشورت action اللي interrupted the long action. عشان كده الشورت action I had an accident ده يبقى في past simple tense. While I was crossing the road I had an accident. الشورت action اللي interrupted the long action خليه في past simple. ده اسمه background action. While I was crossing the road I had an accident. I had an accident. تعال نشوف نوع تاني من complex sentences. If you had taken after you had taken my heart you went away. ده نوع تاني من complex sentences اللي هي بتبدأ مثلا بالرابط after you had taken my heart you went away. أنا عندي حدثين. حدث حصل في الأول اللي هو أخذ قلبي، مش أنا يعني اللي بتقول يعني after you had taken my heart. Number 2 you went away. أنا هنا ما عنديش حاجة قطعت حاجة، أنا عندي حاجة حصلت. Number 1 تعالوا نعتبر إن ده she أو he had taken her heart وده he went away. الحدث التاني يتحط في past simple tense لكن الأولاني وده مش موضوعنا النهاردة يبقى في past perfect. بس عامة نفتكر الأغنية after you had taken my heart you went away. ده he went away وهنا أخذ قلبها، يبقى دي اسمها جملة complex ودي استخدامات past simple tense كلها. Number 1 a single past action حاجة حصلت مرة واحدة وانتهت. Number 2 past repeated actions حاجة اتكررت أكتر من مرة. Number 3 past A. past A I loved I hated I understood I know. past habits لا طبعا past states. بعد كده number 4 أنا بستخدم past simple tense في wishes لما تتمنى حاجة I wish I had a car. بعد I would rather she stopped talking يعني أتمنى أن هي تبطل رغي. I'd rather she stopped talking. برضو بنستخدمه في second conditional في complex sentence مع short action اللي قطع long action أو لما يكون عندنا حدثين الرقم 2 يبقى في past simple tense. ننتقل يا صاحبي للجزء اللي محتاج حفظ شوية. إزاي أستخدم past simple tense؟ علشان تقدر تستخدم past simple tense لازم تعمل كده: affirmative الإثبات، النيجاتيف النفي، yes and no questions الأسئلة اللي جابتها yes و no، WH questions، وآخر حاجة عندنا passive form أو المبني المجهول. نبدأ بالaffirmative. إحنا هنقسم عشان تستخدم الverb في past simple tense في أفعال بتسمع الكلام بنسميها إيه؟ بنسميها regular verbs. بنسميها إيه يا شباب؟ regular verbs. irregular verbs زي play played I played tennis yesterday. arrived
I arrived late this morning. tried. I tried to help you but I couldn't. حاولت أن أساعدك لكني لم أستطع. هنا الأفعال اللي بتسمع الكلام بتاخد ed. They played. ممكن تاخد دي بس. arrived لأن arrive آخره e. try بقى tried. غيرنا الواي لأن جاية لها consonant أو حرف ساكن IED. لكن انت عارف كل حاجة في الإنجليش ليها حاجة irregular. في بعض الأفعال في اللغة الإنجليزية irregular verbs مش بتسمع الكلام، كل واحد فيهم واخد شكل. بس خلي بالك some good news، في خبر حلو احنا ممكن نجمعهم مع بعض. عايز تذاكرهم تجيب لي 3 ورقات. أول واحدة تسجل فيها الأفعال اللي بتتغير مرتين زي take بقت took taken. احنا بنستخدم الباست سيمبل took took taken. طب تعرف تديني example تاني؟ عندك speak spoke spoken. الله ينور. طب عندك مثلا for example shake shook shaken. الله ينور عليكم. take took taken speak spoke spoken shake shook shaken. طيب خلاص انا مش هنغني، خلينا نشوف حاجة تانية. في أفعال بتتغير مرة واحدة بس زي ايه؟ catch caught bring brought fight fought buy bought. الله ينور عليكم. الورقة الثالثة فيها الأفعال اللي بتتغيرش خالص زي cut hit read. ده بالنسبة للأفيرماتيف. يبقى اللي بيسمعوا الكلام بياخدوا ED. اللي مش بيسمعوا الكلام حضرتك هتسجل طول ما بتقابل irregular verbs هتسجلهم في الورقة المناسبة. تعال نروح للنيجاتيف. في النيجاتيف فورم عايز تعمل جملة منفية استخدم didn't والinfinitive. didn't plus الinfinitive. وبلاش فكرة ان didn't بتاكل ED. هو الفكرة كلها ان didn't بتعبر عن الماضي، فأنا مش محتاج استخدم حاجة تاني خلاص. He didn't watch TV last night. He didn't watch TV last night. هي أصلها he watched TV. He didn't watch TV last night. He didn't have bad friends I didn't have bad friends when I was young. لم يكن لدي أصدقاء سوء وأنا صغير. I didn't have. نرجع للإنفينيتيف. لكن خلي بالك في verb من الirregular verbs ملوش علاقة بالليلة دي كلها، هو verb to be. I was نفيها I wasn't. They were they weren't. Let's look at the example. They weren't at home last night. They weren't at home last night. لم يكونوا بالمنزل ليلة أمس. يبقى كده النيجاتيف didn't plus الانفينيتيف. بس خلي بالك لو verb to be جاء كمين verb هو دايما يجي ورا الأسماء ويجي ورا الصفات، ممكن يجي ورا prepositions حرف جر. يبقى أنا بقول I wasn't at home yesterday. I wasn't okay yesterday. لم أكن بخير بالأمس. ثالث حاجة ال yes و no questions. ال yes و no questions are systematic. كلها systematic. نبدأ ب did بعد كده subject بعد كده الانفينيتيف. Did he watch TV last night؟ هو قال إيه؟ قال لك no I didn't. Did he watch TV last night? Did they play in the park last weekend? Did they play in the park last weekend? بس قلت لك في verb في اللغة الإنجليزية ملوش علاقة بالقصة دي كلها، هو مين؟ verb to be. لو هسأل هقول were you at home last night? Were you at home last evening? Was Mr. Ahmed okay this evening? Was Mr. Ahmed born in Alexandria? No, I wasn't. I was born in Upper Egypt. يبقى verb to be ملوش علاقة بالحاجات دي كلها. تعال ننتقل لنمبر 5 أو نمبر 4. أكيد أنت نسيت نمبر 1. نمبر 1 الأفيرماتيف الريجولار والإريجولار. نمبر 2 النيجاتيف didn't plus الانفينيتيف. نمبر 3 yes when questions. يبقى نمبر 4 إيه يا شباب؟ نمبر 4 ال WH questions. هو نفس السؤال بس هنزود ال WH word. What did he do last weekend? What did he do last weekend? He traveled abroad. Where did they play last weekend? They played in the garden. Why was he late? فين did؟ هنا مش محتاج استخدم did لأن مفيش verb did تيجي تساعد. علشان كده بستخدم was هو المين verb وهو الhelping verb وهو الكل في الكل. Why was he late? Because he missed the bus. لاحظ ان verb to be ما بيطلبش من حد يساعده خالص، انا بستخدمه. هي اصل الجملة he was late because 1 2 3. but why was he late؟ ده بالنسبة يا شباب لنمبر 4. نمبر 5 الباسيف.
احنا عندنا في اللغة الإنجليزية واللغة العربية كمان active and passive structure، وده اسمه الفويسز. الفويس بتاع الجملة ممكن يبقى active لو أنا بدأت بمين اللي عمل الحاجة. Mom cooked dinner last night. Mom cooked dinner last night. ماما السبجكت، cooked الverb الobject dinner last night. ممكن أحولها للباسيف بس عشان تحول للباسيف بتعمل تغييرين، تغيير في الأوردر وتغيير في الفورم. أوردر إيه يا مستر؟ الأوردر اللي أنا طالبه من ست الشام؟ لا طبعا، تغيير في الأوردر بتاع الجملة. أنا هبدأ بالدينر، بعد كده هتغير الفيرب ده past simple يبقى تخليه was where we past participle. Dinner was cooked by mom last night. Dinner was cooked by mom last night. When did you take this photo? أنا ممكن أحول السؤال ده للباسيف فور عندي جدا. When did you take this photo? When did you take this photo? هشيل السبجكت يبقى هقول subject الجديد بتاعي يبقى this photo. بتسموه في العربي إيه؟ بتسموه نائب الفاعل. يبقى when was this photo taken؟ أنا السبجكت عندي مش موجود، أنا مش مهتم بيه أو مش عارفه. When was this photo taken؟ When was this photo taken؟ يبقى ده الفايف parts اللي محتاجين مننا حفظ: الaffirmative، النيجاتيف، yes or no questions، WH questions، وأخيرا الpassive forms. برضو past simple tense بيحب جدا التايم adverbs، لازم يجي معاه time adverb زي yesterday. I went to school yesterday. Last week I had a trip. Last week 3 days ago I bought a new mobile. I was born in 1988. In the last century, when I was a child, when I was born. ممكن أقول in the beginning of the 19th century. أي حاجة بتعبر عن الماضي. دايما احنا بنحب نستخدم ال past simple مع time adverbs. عشان كده قلت لك في فيديو قبل كده لو عندك حاجة حصلت في الماضي وما عنديش time adverb، في الحالة دي نستخدم ال past ال present perfect. أنا أكلت كشري. I have eaten كشري. لكن أنا أكلت كشري بالأمس. I ate كشري yesterday. يبقى كده ال past simple بيحب جدا ال time adverbs. آخر حاجة، كتير مننا بيشوف إن إحنا بنستخدم did والinfinitive. أنت عارف في ال affirmative أنا قلت لك بنستخدم ed أو الأفعال ال irregular. أحيانا بنشوف I did study yesterday. هي دي غلط؟ لا مش غلط، بس دي اسمها ال emphatic do. لو أنت عايز تأكد في كلامك عامة ممكن نستخدم verb to do وبعدين infinitive. يعني مثلا مستر أحمد أنت بتحبنا فعلا والله. I do love you. I do love you. أوكي، ممكن نستخدمه في الماضي. مثلا لو أنا بسألك did you forgive me؟ سامحتني؟ فقلت لك yes I forgave you. سألتني تاني did you forgive me؟ بجد سامحتني؟ فبقول لك يا عم ما خلاص I did forgive you. I did forgive you. فالستراكشر ده ممكن نستخدمه اسمها emphatic do، يعني do التأكيدية. طب أنا خليني أسألكوا عشان أنا مش مصدقكم. Did you subscribe to my channel? Yes mister, yes we did. Really? Did you subscribe to my channel? ما خلاص يا مستر we did subscribe to your channel. We did subscribe to your channel. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو واتكلمنا عن جزئين للpast simple tense. اتكلمنا عن الuse a single past action، حاجة حصلت وانتهت. For example, my father رحمة الله عليه died in 2016. Number 2، حاجة اتكررت في الماضي when I was young I went to school alone. ممكن نتكلم عن longer past situations، حاجة خدت مني وقت كبير جدا. I worked in Sharm el-Sheikh for 5 years. ممكن نتكلم عن past states، وأنا صغير I loved lollipops لكن دلوقتي خلاص ما ينفعش الناس أكلها خالص. ممكن نستخدمه في ال wishes I wish I had a car. I'd rather you stop talking. ممكن نستخدمه في ال complex sentence لما يكون عندي short action قطع long action زي مثلا while I was taking a shower my phone rang. ممكن نستخدمه كمان لما يكون عندي حدثين حصلوا ورا بعض. وافتكر الأغنية بتاعتنا اسمها إيه؟ اسمها after you had taken my heart. الحدث التاني اللي هو ده يا شباب. after you had taken my heart you went away. بنستخدمه كمان في السكند conditional. ما تسلفنا يا مستر أحمد فلوس. if I had money I would give you. لو معايا بما يكفي إن شاء الله كنت هديكم. الفورم بتاعه في الافيرماتيف ED يا إما أفعال irregular، النيجاتيف اليس ولا questions، WH questions، وما تنساش الباسيف. فآخر حاجة ما تنساش إن إحنا ممكن نستخدم الemphatic do. Did you understand my lesson؟
فهمتوا يا شباب؟ Really, I don't believe you. خلاص يا مستر أحمد, we did understand the past simple tense. بنستخدم did بعد كده infinitive. Thank you for watching, and this is the good news. This is the end of our video. أشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي. Don't forget إنك to support us. Subscribe to my channel. أنت وأصحابك وأخواتك كلهم. Number 2, like the video لو أنت عجبك, واكتب لنا في الكومنتس لو أنت عندك أي troubles related to English. ما عندناش أي مشكلة, اللي أنت عايزه إحنا مستعدين to help you. Thank you for watching. Have a good day. Goodbye.